عمار با حكيم الحديث مباشرة مع لاعبين النادي الأهلي. العمدة عماد الحسني هارد لك الخسارة. سؤالي مباشرة ربما يكون أسبابها لماذا لم يكسب الأهلي الشوط الأول للنصف النهائي؟ والله لعبنا بالعكس، لعبنا مباراة كبيرة خاصة الشوط الأول كنا مسيطرين سيطرة كلية. بس الحظ ما وقف عندنا، بس خلص الشوط الأول، عندنا الشوط الثاني إن شاء الله. تتفق معي انه الخط المقدم اليوم في النادي الاهلي لم يظهر بالمستوى او بالاداء المتعودين عليه نحن؟ والله بالعكس احنا قدمنا كل ما عندنا، بس لا تنسى جاتنا اصابات، يعني فيكتور مصاب وانا نفس الشيء عندي اصابه مع المنتخب، جاتني اصابه في المفصل فشوي اثرت علينا هذه، لكن ان شاء الله باذن المباراه الشوط الثاني ان شاء الله راح يكون شيء ثاني ان شاء الله باذن الله. توفيق، شكرا. الله يسلمك. معتز يعطيك العافيه. اول حاجه بسالك بس ابغاك تطمنا على اصابه اخوك كامل. والله هو في التسخين بس انه طقت يعني العضله الاماميه، ويعني نقول الحمد لله يعني انه يعني ما قصر عقيل، نزل مكان كامل وكان يعني في المكان المطلوب وادى اللي عليه، ونقول الحمد لله على النتيجه. انتهى الشوط الاول، ان شاء الله عندنا شوط ثاني ان شاء الله بعد 8 ايام ان شاء الله، وان شاء الله يعني يكون ان شاء الله الفوز من حليفا ان شاء الله. تظهروا بالاداء المعروف او المتوقع عن النادي الاهلي اليوم، تتفق معي؟ والله الشوط الاول يعني قدمنا بس في فرص كثير ترى بكل امانه يعني ضاعت، ويعني ما كان المهاجمين عندنا موفقين، لكن نقول بالرغم من الاصابات وهذا نقول الحمد لله ان النتيجه يعني طلعت 1-0، وان شاء الله يعني نحسن من ادائنا المباراه المقبله ان شاء الله ونسعد الجماهير ان شاء الله. مشجع اهلاوي قال لي اي لاعب اهلاوي قبل شويه بعد نهايه المباراه قال لي امانه عليك، وصل لي عليه يعني امانه، قال انه اي لاعب اهلاوي تلتقي فيه على الهواء بس قولوا كلمه، قولوا احنا كجمهور اهلاوي نبغاكم تردوا صاعصاعين. ايش تعليقك انت كلاعب الاهلاوي؟ والله ان شاء الله يعني ان شاء الله نكون في الموعد ان شاء الله وما راح نقصر، يعني المباراه الثانيه يعني اكيد انه بتكون هي يعني الفاصل للنهائي، وان شاء الله نكون يعني في الموعد ان شاء الله ونحقق الفوز. شكرا معتز. الله يعطيك العافيه. شكرا. من معتز الموسى الى ابراهيم هزازي برفقه